يلا فيق فيق حبيبه، فيق مدرسه. يلا حبيبه نوض، Aufstehen. يلا صباح النور، صباح الخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. العزاز الغاليين، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وصحة جيدة. شكرا للبنات اللي دخلوا عندي. كما خليت لكم في الفيديو السابق انني البنات اللي رجعوا من المانيا وكاينين هنايا في اكادير، بغي تواصلوا معايا في الانستغرام اللي هي ناعمة المانيا، راني نخليها لكم لتحت في الفيديو. كاينين البنات اللي تواصلوا معايا وما شاء الله تلاقيت مع واحد الاخت اللي هي ما شاء الله ما شاء الله، ما نقولش لكم، فرحاتني وعطاتني واحد المعلومات والنصائح اللي هي دازت déjà فيهم. يعني الواحد هاد الطريقة هذه زوينة اننا نكونوا مع بعضياتنا، بحال البنات اللي déjà قبل مني ولا اللي هيجيو ولا اللي كاين اللي يلاه جاو، يعني كنعطيو مع بعضياتنا تجارب مع بعضياتنا وكنصحوا بعضياتنا. ان شاء الله كنتمنى ان بنات اخرين يدخلوا عندي الانستغرام باش نتواصلوا ونديروا شي groupe اللي نجمعوا فيه على المصالح ديالنا وديال وليداتنا. اليوم بغيت نشارك معكم في هذا الفيديو وسام اشنو اللي كان الراي ديالو في المانيا والراي ديالو في المغرب، مادام تقريبا راه قريبه ل 3 شهور وحنا هنايا. بغيت نشارك معكم كيفاش الباقي، واش عنده الرغبة انه يرجع تما، واش عاجبو هنايا المغرب، واش مع ان ضغط المدرسة ومع ان الدروس. ودابا راه كما كتشوفوا عطيتو هاد الورقة هذه هي اللي كان كيقرا فيها، اللي عطاتو الاستاذة اليوم، انه كيفاش الكسرة، هذه الضمه، كيفاش الفتحه، وعطاتو كلمات ما شاء الله وقراهم، الحمد لله والشكر لله. Bien sûr اي ولد ما كيعجبوش المدرسة اكثرية الا ما كانش كيفهم كل شيء اللي كيقولوا المعلمين، ولكن الحمد لله ردة الفعل ديالو راه لحد الان مزيانه والسلام. راه نتوما هتشوفوا كيفاش درت معاه واحد الاستجواب صغيور. هانتوما هتشوفوا وشكون اللي كان هذا الفكرة ديالو احنا نجيو لهنايا، الفكرة ديالو اننا احنا نجيو لهنايا. نتوما هتشوفوا شكون اللي قرر بان حنايا نجيو لهنايا. هانتوما هتسمعوا انا ووسام ملي غنهضروا وهنديروا هذا الحوار، وانتوما هتشوفوا شكون اللي كان عنده القرار اننا نجيو. يعني انا بطبيعة الحال عندي من بداية ما انا حطيت رجلي في المانيا كان عندي دائما راه انا غنجي واحد النهار، ولكني باش تعرفوا شكون حتى هو اللي شجعني وشكون اللي هذا، هتشوفوا في ردات الفعل ديال وسام في الفيديو. يا السلام عليكم. واش بديت انا بعدا؟ اه. بديتي؟ باي. ها انت شوف وسام، بغيت نسولك. سنة. السلام عليكم بنات. ورحمة الله تعالى وبركاته. بنات والدراري. بنات والدراري. شوف وسام، سميتو، بغيت نسولك، شكون اللي قال لي نجيو هنايا على المغرب؟ اما ملي كنا في المانيا شكون اللي كان كيقول لي حنا يلا نمشيو للمغرب ونبقاو في المغرب؟ انتي. شكون اللي كان ملي كيخرج من المدرسة كيقول لي انا علاش حنايا في عين كريستلاند وهادي انايا هنايا ما زوينش، فيتا ما زويناش؟ شكون اللي كان كيقول لي نمشيو؟ نتايا. ودابا المغرب زوين هي والالمانيا. اوكي، سميتو، دايرة المدرسه، واش كتعلم مزيان دابا شوية؟ مازال صعيب عليك؟ صعيب. شنو اللي صعيبة؟ وفرنسي وعربية. الفرنسي والعربية، ولكن بديتي كتعلم. وعلمت. بحال الف با تا. Zum Beispiel اليوم عطاتك المعلمة هاد الورقة هادي، دابا عرفتي شنو هي؟ هذا حرفها شنو؟ دادودي. دا. دادودي دادودي دن دن دين. هي شتي. مامومي مامومي من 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 راريرو ريرورا. هذا شنو هذه؟ وانت. مداد. برافو. مداد. هاي الناين هذه شنو هي؟ رون. ها هي يعني نخمال. عاود هذه. ان شاء الله نتمنى انكم تستمتعوا بالفيديو، انكم تستافدوا. وكما قلت لكم البنات اللي مازال ما شافوش الفيديو ديالي اللي قبل، راه قلت لكم احنايا ان شاء الله بغينا نديرو groupe، وكنتمنى اللي هي في اكادير جات دخلات من المانيا للمغرب وهي عايشه في اكادير تواصل معايا في الانستغرام اللي هو نعيمه في المانيا. كنتمنى انكم تشجعوا لي باللايكات ديالكم، بالتعاليق الزوينين ديالكم. كنبغيكم في الله سبحانه وتعالى. شكرا لكم على التعاليق الزوينة والدعوات ديالكم. حتى الفيديو اخر باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.